سلام سلام، صباح الخير البنات، واش راكم؟ الفيديو تاع نهار اليوم مبدل بزاف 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 بزاف. Bon، نوض الصباح بروسيت سناني وبروسيت هذيك، غسلت هذيك الجلدة اللي نديروها في les dents، اللي يديروا l'appareil يعرفوا، وتقهويت وانطلقت direct لروتيني تاع نهار اليوم. اليوم بديت واش درت؟ بابا جاب سلعة، كتبتها ستفتها. بابا صابني صور، قال لي علاك تصوري فيها؟ خايفتهم يدوها. المهم قلت له با مسكين نزعقو. المهم بابا جابنا هذه السلعة اللي هي جبنا باكاسي نموت عليه، روز، لوبيا، lentilles احمر، lentilles عادي، مقارون، طماطم القوطي، هذه نموت عليهم، j'adore j'adore j'adore. المهم طماطم القوطي، جبنا confiture. المهم هادو كاع جاو طعام. جبنا الفلو، قلت له البرد راه الفلو واش دخله؟ قال لي معليش تشهيته. المهم هادو كاع جاونا 200 mille. حكمت هنايا قجر، كنت نقية ايا وندير فيه السلعة تاع القجوره، عندنا دايرينها في كوزينه تما، كتبتها نقيتها مسحتها. ايوا بعد قعدت نعمر فيه السلعة. بعد كي جاتني ديك النشاط والحيوية، ديك اللي تجيك هكا، ديك الدودة جاتني، هي بانت لي نقضبها كاع نغسلها. كنت نستف كاع السلعة ومن بعد نغسلها. كتبت ستفت هذيك السلعة تما كاع وحده بوحده. ايا البنات، المهم بصح على بالكم واحد الراحة كي تبداي تنقي. شوفوا انا هذا شغل راني باغية ندير تحدي على داك الطاقة السلبية. انا با كان يقول لي صوري صوري هنايا هادي، صوري هذيك، خطه خطه تجي من نقولها جبتك حيم تقولي لا. المهم قلت لكم هذيك الطاقة السلبية وديك الطاقة المنخفضة باش نحاول باش نقلعها. ما فهمتش على وليت كيما هكا. كاين اللي تقول لك هادي مرقات، كاين شغل التليفون بزاف، c'est vrai شغل هي بزاف صوالح، ça dépend التليفون من التليفون بزاف. انا المهم راني نحاول قدر المستطاع، نحاول نغير من روتيني من روحي. شغل كيما قلت لكم حاولت نرجع الماشينه تاعي ودرت هذيك السلسلة تاع الخيط، خيط نصهم وباقي نصهم، عاوتاني نحبس وغادي نعاود تاني ان شاء الله نديماري. كيما راكم تشوفوا هنايا شمخت الفول، شمخت هذاك الزرعه ولا مش عارفه ماما سطها مشمخاتها ماشي انا، هي نشمخها سطا. هذا معمر باعوش، ماما قالت لي مش عارفه سماتهولي، قالت لي normal هذاك ويجي هكا في هذا الكوخ ولا الزوخ ولا مش عارفه. المهم هي غسلتها عمرتها في الماء خليتها، ومن بعد عاودت غسلتها زوج خطرات ولا، ومن بعد درتهم في قدره في رحبه. ما صورتش هذيك اللقطة بصح معليش. المهم قلت لكم شغل باش تلاخروا ديك الطاقة السلبية وكاع. والله هاد ال ménage وكاع مانيش عارفه، انا هاد النهار حسيت بواحد الطاقة، وليت نحس في روحي تحررت من هذيك الطاقة تاع الخمول هذاك اللي غير عيانه مديكوتيا. والله شغل هكا كي تنقي وتنوضي، انا على بالي بهاد الحاجة بصح مانيش عارفه الحاجة اللي تبدا هكا تحسي ما طيقش ديري ديك الخطوة الاولى، بصح كي تنوضي وديريها والله غير ما طيقي تحبسي. ايا وما طيقيش. المهم كتبتها غسلتها هكا، ريحة النقا محلى النقا لو كان يبقى هاد الليالي. المهم نقيتها والله العظيم. شوفوا داك النهار حسيت باللي الطاقة ايجابية من درت هذا الروتين، وقلت غادي نعاود نولي شغل نعاود نولي لهاد الروتينات، لازم نوض نقي نخمل وكاع باش نكمل مع ديك الطاقة السلبية. المهم هذيك البسينه كنت شريتها 10 mille شابه نديرو فيها صوالح. وهاد السلة كنت باغية نقلعها ماش عاجبتني تما كنت نقلعها. وهذيك الخضرة تاع السوبالا كانت موسخه غادي نغسلها على بالي بلا ما تقولولي. المهم هادو قعدت نخمل فيهم هكا بصح ما عجبتنيش، غادي يلقلي ندير لهم محل واحد اخر. هذه هي السلة تاع الاخرى، خاصنا ديك القفصه تاع المستوصف هكا اللي تجي تاع هذيك اللي يديروا فيها الدواء وكاع. المهم هنايا بديت نخمل في داك ال potager باش نغسل الماعين، وبديت نخمل بشوية بشوية. درت فطور رميت lentilles، كما عارفين مع هاد البرد اللي قلع غير lentilles حامي الله الله وعاقد، نموت على ال lentilles يا حوجينا، ال lentilles الاحمر lentilles هذا نموت عليه، ناكل زوج غرفيات normal، اللي بغات يضرني بصح نموت عليه. بصح اللوبيا ما عنديش معاها ما نبغيش كاع. المهم هنا خملت عاود دوك الدوا القوابس خاويين نقصتهم، ايوا قوابس اللي معمرين ستفتهم في واحد الباسينه ما وريتها لكمش معليش. المهم هنا بديت بين نغسل الماعين. المهم البنات كيما قلت لكم، والله لاكم باغيين تشوفي اي وحده راهي تحس في روحها مكوليه وما طايقة دير والو، لا طايقة تنوض تقرا، لا طايقة تنوض لصوالحها، سوا خياطة سوا عندها projet، المهم تحس روحها مش طايقة. نصيحة اول حاجة هي بداي بالروتين الشخصي اللي هو تنوضي الصباح سقمي بلاصتك، سقمي بلاصتك، اول حاجة ديريها سقمي بلاصتك، هي اللي راح تعطيك الطاقة الايجابية. تروحي غسلي فمك، توضاي، صلي الا كان عندك تصلي الصبح، الا كنتي صليتي فجر حاجة تاني مليحة. شوفوا انا هذا الروتين اللي نقول لكم تاع غير تما، بصح تاع صلاة الفجر وكاع انايا مازال هذاك الروتين، فهمتوا؟ راكم فاهمين نتوما، غادي نقول لكم بصح راكم فاهمين. اي المهم نضت فرشت سقمت بلاصتي ونضت غسلت بروسيت سناني، تقهويت. شوفوا بغيت نبدل هاد العادة تاع نبروسي سناني الصباح ماشي مليح، لاق نبروسي في الليل، انا نعجز في الليل نبروسيهم الصباح، المهم الصباح نبغي نبروسيهم، وهاد العادة ماشي مليحة لازم نعكس. ايا قلت لكم، رحت تقهويت ومن بعد رحت للكوزينه direct، قلت سموني اليوم ندير الطابليه. وكاين واحد المثل اللي يقول لك الا فات فيك درتي الطابليه ما تقلعيهاش، نهارك يفوت غير شقا. قلت معليش يفوت شقا، المهم ندير الطابليه. درت الطابليه ودوك الماعين كانوا مخلطين وفي الليل غسلتهم، بصح عارفين اللي ينوضوا في الليل اللي عندهم صحاب السهرات ينوضوا في الليل يبغوا يقلوا البيض ويقلوا يحموا الماكلة وياكلوا ويعاودوا. صت ال potager كيما قالك ما القل القل، هي نقيته، هيا ورميت فطور وقلت هكا نقيت هذيك الاخرى، ستفت هذيك السلعة كيما شفتوا. هيا ودرت جفافه، قلت نجفف وصاي ما قصش الماء، بس اصلا السباله كانت مقطوعة من جففت قبل ما وقيلا ولا حتى ما كملت مش عاقلة. المهم هيا البنات قلت لكم حسيت بواحد الطاقة بواحد النشاط، كون صدت الكوزينة كاع غسلتها. بصح من بعد قلت لا لازم كل يوم حاجة، كل يوم كيما اليوم درت هذا وغدوه غادي نخمل بالك تحت ال potager، ما غادي نحك كاع الحيطان، نقلع كلشي نحك حيطان. المهم لازم كل يوم ندير حاجة، غدوه من داك فريجيدير حتى يلقاني رمضان. المهم البنات اغتنموا هاد الفرصة بالذكر وكاع هاد الشهر الفضيل، اغتنموا بالذكر والصلاة المهم القرآن، قراءة القرآن هذا الشهر فاضل بزاف. هنا كان طابلونتي تاعي، شوفوا الله الله كي عاقد حوجيانه كي نعرف نطيب. المهم البنات قلت لكم هذه هي ديروا روتينكم تاع اليومي، غادي كي ديروا هذه غادي تحركوا كيما نقولوا، هذه هي نقطة البداية، كي تنوضوا ديروا هكا صاي غادي تنطلقوا شغل، تزيدوا داك الحماس يخليكم ديروا حاجات اخرى. parce que انا كي كملت هادو كاع شا درت، رحت حولت الماشينه نقيت تحتها وبدلت لها البلاصة كاع، عاود كنتمنى من جهة الثقة درتها من جهة واحدة اخرى، هيا غادي تشوفوها في تاع الفيديو. المهم قعدت فيا داك النشاط وقعدت ديك الدودة كيما قال لكم ما خلاتنيش نقيل ولا ندير حاجة، قعدت من الحاجة لاختها. هيا خملت تاني ماريويا غير هكا طبقتهم، ما نبغيش ماريويا ما نبغيش كامل مخربش، صبيني غير نخمل فيه. المهم هذه هي النتيجة كي لاخرت. وهنايا حطيت فطرت انا وماما يا ربي يحفظها، وكيف فطرنا وكملنا انطلقت الى الماشينه. هذه البنات الا وصلتوا حتى لهنا ديروا لي j'aime، خلوا لي commentaire شباب، الا عجبكم المحتوى تاعي فتحوا نزيد، الا مش عاجبكم خلوني نحبس انا صايعيت. المهم شوفوا هذه جاتني ديك الدودة قعدت نخمل هذوك حولتهم درتهم في جهة منها كي بانت لكم البنات. ايوا سما سيقت مور ما كملت الماعين، السباله كانت انقطعت هي الاخر. ايوا وحشية ختمناها بعشويه، الله الله انا وماما. درنا البينين، جا في خاطري قلت ماما كنت ديري بينين وانا ندير لاتسي، هيا درناه. هيا انا ما نعرفش نديرها بصح ما هي ساهل، قالت لي ماما ساهل وكا على بالي كون ندير عيني نديرها، غير انا عجزت وصاي. المهم درتها بالشوكولا الله الله. هيا فرغت لاتسي شربنا تقهوينا شربنا، هذه هي الله يقنعنا. بيت لك وحده وربي يزيدنا من فضله ان شاء الله، وشهيتكم في الجنة اخواتاتي. وهادو بابا وماما ما حتى كان يشكل عليها، ربي يحفظهم ويطول في عمرهم، واللي ماتوا ربي يرحمهم ان شاء الله يكونوا من اهل الجنة. هذه هي البنات، حتى لهنا كنت كملت نهاري ورحت لماشينتي وقعدت نخمل الاخر. وبعد كي جا وقت العشاء. رميت داك العشا، رميت الجلبان تاني جا روعة بسم الله ما شاء الله. وهذه هي la fin تاع la vidéo. حميت الخبز، انا ما نبغاش حامي كي من هكا، ماما تبغيه وكاع. هيا حميته، هنا جات عندنا خالتي درت لها شوية سلطة، ماما قطعت. حتى لهنا متنساوش تخلوا لي j'aime و commentaire عسل كيفكم. bye bye، تهلاو لي في روحتيكم يا العسل، bye.